يا حسين، يا حسين. عافية الله خيرك. والله يا اخوي الضروري قلبت التكه مالت ابو عبد الله الحسين، ابو عبد الله الحسين قلبها بي. ليش كويت؟ ليش هيك تسوي؟ والله اخوي كلش غلطان عن هذا سويته اني. كان راح اعتذر منهم. سوى الاعتذار مو من عندي، الاعتذار من ابو عبد الله الحسين. مو كويت، مو ما اقدر اخوي، والله ما اقدر اقول. قول يا حسين. يا حسين. قول يا حسين. يا حسين. قول يا حسين. يا حسين، يا حسين. السلام عليك يا ابو عبد الله الحسين. زوار الحسين، انا زوار الحسين يا ولد. اقول حسين علاوي ذاك مو ظاهر؟ ابو عبد الله سوى بيه؟ ايه اخوي، شكو واحد ياخذ خدمة ابو عبد الله الحسين، ابو عبد الله الحسين يقلبه بيه. صدق والله يا اخوي. والله. والله العظيم. شوف هذا ابو عبد الله الحسين.